انا فرحانة اليوم، غنطير بالفرحه، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. دابا كملت 10 كيلو وحده اخرى مع ديك ال 20 كيلو اللي في ال total، يعني 30 كيلو في المجموع. الله الله الله، منين وصلت بعدا 100 غنبداو في العد التناقصي، ياك عد التنازلي. بصراحة انا ما قدرتش انني ما بارطاجيش معكم هاد ال vibe اللي انا فيها دابا، وهاد l'énergie positive وهاد ال mindset. المهم ما يمكنش ليا بلا ما نبارطاجي معكم. ايوا هنايا راه كنوريكم الطريق اللي كنمشي وكنجي منها، ولكن هنا راه كنت غاده نمشي نصيد، راه غيبان لكم الغانجو وداكشي، ولكن داك الغانجو في الاخر تهرس ليا في هاد الخرجه هادي، وماشي مشكل حيتاش كملت اول مرة غنكمل 21000 خطوة. انا ما عمرني ما كملتها باش ما نكذبش عليكم، انا كنوصل الى طرت 18 19000، اما 21000 اول مرة في الحياة ديالي، ماشي اول مرة زعما في هاد الوقيته من ديال الريجيم، ولكن راه اول مرة في الحياة ديالي. اللي عنده شي objectif ينوض يديرو، راه ما كاينه حتى حاجة مستحيلة. انا راه كنت كنقول من 135 باش نوصل ل 100 راه كانت كتبان لي شي حاجة، ولكن من شهر 1 لدابا شهر 6 الحمد لله والشكر لله 30 كيلو الحمد لله في 6 شهور. ناني 6 شهور اخرى نزيد فيها شي 30 كيلو وحده اخرى، يا ربي انت عالي وعالم. بصراحة ال dépression الاخرى اللي عشت هي اللي خلاتني وصلت لهذا البوا، وتا صراحة النوضه اللي دابا نط خلاتني نبدل كلشي في الحياة ديالي، خلاتني نبدل المعتقدات ديالي، les croyances، كلشي. بعدا منين غيوليو جوج الارقام ماشي هي 3 الارقام، حيت 100 110 120 130 101 نيت راه 3 الارقام، ولكن من 99 لتحت راه جوج الارقام. كنحس براسي درت واحد l'effort كبير، واحد جهد كبير، واخا طحت بزاف ونط بزاف، ولكن طحت اكثر من اللي نط. انا من النوع اللي dépression ديالي خصها غير الشكلاط، خصني غير داكشي sucrerie، داكشي من ديال السقاطه، ولكن ماشي داك الناس اللي كيكونوا dépressés ولكن healthy. لا انا ماشي بحال هكا. علاه اللي عنده شي objectif يحاول انه ما يابوندونيش، والله راه صعيب، ولكن راه خاص غير الصبر وتكمل، الصبر وتكمل، ماشي تحبس. ما كلنا كنحبسوا. ايوا المهم تمتعوا معايا بهذا الجو هذا. المهم هذا احسن جو عندي، والضبابه ما كاينش في حاله، هو الجو سخون ولكن الضبابه. هنا راه قراب نوصل للبحر، كنقول يا ربي غير يكون خاوي مخوي، زعما ماشي خاوي من الناس ولا عامر، راه 6 الصباح راه باينة ما يكون فيه حتى حد، ولكن بغيتو يكون خاوي زعما باش نصيد الروطال. ايوا نخليكم تعيشوا الاجواء معايا. انا راه هنا جالسة كنحسب شحال كنتمشى. راه ديما اللي فيه شي بالي راه هي هذيك. وما تنساونيش من الكلمات الطيبة ديالكم والتشجيعات اللي يخلوني نزيد نقص، حيت مازال ال parcours قدامي، والناس اللي باغيين حتى هما يبداو ينقصوا وداكشي مرحبا بكم، نديروا شي programme كاملين. صراحة في هاد الخرجه هادي راه كنوريكم دابا، ولكن ما كنتش عارفه بان غادي نتروح. ضربني البرد في هاد الخرجه هادي، وصراحة حتى كنت شفت بان البوا ديالي وقف في 106 وما بغاش يهبط، ما بغاش يهبط، وكنت طلع لي الدم. ولكن الحمد لله انا فرحانة، انا فرحانة happy. عرفتوا هنا كنت كنقول لكم بانه بان ليا بانه الواد تحول، كان كيخوي واحد الجهة، كان كيخوي الوسط ولا كيخوي من مور الشتا، ولا كيخوي حدا داك الصخر، وداك الصخر ما كانش هكاك، كان بزاف ديال الصخر واصل بزاف حتى لواحد الدرجة واحدة اخرى. المهم انا الا لقيت شي تصويره قديمة راه نحطها لكم. انتم راه كنقول لكم بان الواد راه كان كيخوي مالهيه، راه ما كانش كيخوي من هاد الجهة اللي انا فيه، ولكن ما عرفتش علاش تبدل. وهنايا هاد البلاصة هادي اللي دابا انا غادا فيها حتى هي كان فيها الواد كيدوز، كان كيدوز من وسط القنطرة، ما عرفتش علاش فاش كانت يمكن جات داك الشتا وداك الشيء كانوا سدوه، وتبدل بزاف د الحاجات في هاد البحر. يمكن حيت انا كنشوفو ديما داكشي باش حسيت بانه تبدلات شي حاجة وكيبان لي بانه تبدل، ما بقاش داك البحر اللي كنعرف. ولكن راه منظر ولا اروع، وحتى راحة نفسية، راحة نفسيه. انا مازال حاضيه غير المكانة و l'objectif من ديالي، وصلت ل10,000. فرحت ب10,000 ولا كنفرح ب15,000. عرفتي شناهي اصعب حاجه؟ هي تهز داك ال poids ديالك وتبقى تدور به. دابا خاصني نهز ال poids ديالي وندير به musculation، حيت غنبدا نتشكرف. ياك كيقولوا نتشكرف، ما عرف منين كنجيب هاد المصطلحات. خديت راحتي مزيان في هاد الفيديو هذا، ولكن ماشي مشكل. ما يمكنش، حسيت براسي بحال كنهضر مع شي صاحبتي. ايوا هنايا راني راجعه وغنوصل لهاد البلاصة وما غنغوتش، وها هو l'objectif. ولكن غنعاود نخرج. انا خرجت حلومه حلومه. ايوا المرة الثانية فاش هبطت bien sûr لقيت البحر مشى. هذه هي ديال حاضر البحر الله يرحل، انا حضيته ترحل عاد باش رجعت. مشيت كنصيد وداك الشيء. المهم ما كاينش شي حاجة اصلا تهرس ليا الغانج وصافي طلع ليا الدم، ولكن بقيت تمايا. مشيت كناخذ واحد اللعيبة كيقولوا ليه بوصبع. انا صراحة ما عمرني ما دقته، ولكن فاش ديتو دقته كلشي كان كيقول لي واعر واعر واعر. فاش دقته بحال ال crabe، بحال ال crabe البنه، بحال ال crabe حلو كاع على ال crabe، صراحة زوين. المهم البحر غير اللي ما بغاش يعيش منه. ايوا هنا وصلنا للنهاية من ديال الفيديو. ما تحرمونيش من les likes ديالكم وتشجيعاتكم في les commentaires، انا محتاجاهم بزاف. وما تنساوش الضغط على زر الاشتراك، ومرحبا بكم.